كنت طالعه هابطة في التيك توك ونطيح غير في وصفه butter chicken وخبز الناي الهندي، هيا تشهيتو وانا jamais كليتو و jamais طيبتو، قلت علاه ما نحضروهش كيف كيف. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. نبداو على بركة الله. اول حاجة نحضروا الخبز الناي تاعنا اللي هو عبارة عن كاس ونص فرينه، مغرف صغيرة ملح، زوز مغارف كبار معمرين مليح yaourt nature، مغرف كبيرة خميره، ومغرف كبيرة سكر. نزيدو مغرف كبيرة ونص زيت. ونلموها بربع كاس حليب دافي. نلمو العجينة تاعنا ونعجنوها شوية فوق ال plan de travail ونخليوها ترتاح واحد النص ساعة. نروحو نجيبو الدجاج تاعنا، نص صدر دجاج نقصوه مربعات متوسطه، نحطوله مغرف كبيرة yaourt nature، عصرة قارص، التوابل، واهم تابل هو ال garam masala، كان مش متوفر ديروا التوابل اللي درتهم معنا: فلفل اسود، بابريكا حار وحلو، كاري، قزبر، شوية قرفه، شوية كمون وزنجبيل، وسنة كبيرة تاع توم، وما تنساوش مغرفه كبيرة تاع الزيت. ونغطيوه ونرجعوه للفريجيدير واحد الساعة ولا ساعتين، ومن بعد نطيبوه. ونجيبو المقله تاعنا ونحطوها فوق النار، ونحطو طرف تاع زبدة، ونحطو الدجاج تاعنا يتقلى، ونقعدو نقلبو فيه حتى يتحمر مليح. كي يتحمر مليح الدجاج تاعنا نحيوه à côté. في نفس المقله نحطو بصله، نحطو كعبه طماطم وسنة توم، ومعاه طرف زبدة، يتقلاو مليح، نغطيو عليهم وخليهم يتقلاو في راحتهم حتى يدبالو. كي بداو يتبالو نزيدو لهم نفس التوابل اللي حطيناهم في الدجاج، نحطو نص مغرف صغيرة طماطم ونص مغرف صغيرة هريسه. نخلطوها مليح ونغطيو عليها ونخليوها تزيد تدبل شوية، ومن بعد نرحيوها بال bras mixeur ونرجعوها لنفس المقله ونحطوا لها الدجاج. بعد ما ارتاحت العجينة تاعنا نجيبوها ونقسموها على 4. انا درت quantité صغيرة، اللي حابة quantité كبيرة تضاعف المقادير. نحلوها بالحلال ونحشيوها بالفرماج من الداخل، ونقفلو عليها ونزيدو نحلوها رقيقه. ونحطها فوق المقلة تاعنا تطيب على الجهتين. ندوبو شوية زبدة ونحطولها شوية دبشة ونحركوها مليح، وندهنو بها الخبز تاعنا وهو سخون باش يقعد طري. نرجعو للدجاج تاعنا مع la sauce اللي رحيناها، نزيدولها ال crème liquide وخليوها شوية فوق النار. نقدموا الوصفة تاعنا مع الروز، نزينوه بشوية دبشة ونحطو معاه الدجاج تاعنا ونزينوه بال crème liquide والرشه تاع الدبشه. وهذه هي الوصفة تاع اليوم. اذا عجبتكم الوصفة ما تنسونيش ب j'aime والاشتراك في القناة، واكتبوا لي رايكم في les commentaires اذا جربتوها، وبالصحه ولهنا. سلام.